دينا حبيت التلج جدا. اول مره كنت تشوفه وانت كمان اول مره بتشوفي التلج؟ انتوا بتتلج عندكم؟ لا سيبتيها شويه خليك تتركب شعري كله مره واحده. اي حاجه اي حاجه. هلا لحصلها اصلا. بنفسجي هنا واحده مو. بنفسجي. بربر يعني؟ مش بربر. واحده اورنج اللي هو برتقاني. برتقاني. انا هموت عليك. والله روحي فيه وما بشوف عليه بيدق قلبي وخاف ليه يا عم فيها ايه استنى والنبي يحط شويه قدام يلا يلا Thank you, Victor. رافائيل نعيمة. ميرسي. وانا لو حطيتها على حواجب كبير ممكن تقع صح؟ خلاص افترقنا بعيدنا احترقنا افترقنا وكان الليل انتي مش مبسوطة؟ الصبر وقف اسم الله شعرك شو سميك؟ كل المصريين شعرهم سميك اوعى كلنا الله اكبر يا اهو عندك واحدة قاعدة اهي شعرها ما شاء الله انجا كل عام وانت حميده كل عام وانت بخير
كل عام وانت نصيبي مهما في الدنيا وقسيبي كل عام وانت يلا اكيد لا طبعا دكتور انت السلام بدنا نشيله سيزو ايه وبدنا نقصر هون شوي سلامي قلبي بس قصر خلي بس قصر انه في غريب بقى اذا حلوين بيطول لك وجهك كثير اذا بدنا نشيل من هون واترك هذا طويل بده يطول وجهك كثير كوا فيكم معك هذاك المقص الثلاج تحت قص اللي فيه بعد اكيد ما بدك بلا بهيداك بدي انا كم هلا انت هيدا اشتغل على راحتك على الزوايا بس من فوق خلص طارك والورد جميل الاثنين مع بعض وردي جميل مرسي صديقي كلك صوت يا الورد جميل اذا عم بتسب لي جميل الورد بدك تقصري بدك القص لا القصه القصه عايزه اعمل بدك نعمل قصه لهون لا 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 يا ايه لا مش انت عايز نروح الهي ما كثير تاثر لا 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 الهي هيك هيك لهون يلا حلوين؟ كلمه بتقول لي المره اللي فاتت كنت هجيبك ها مجننت او مش عارف احلى البقله اذا قصيت لا يا فيكتور فيكتور هلا فيكتور بالبقله على الكاميرا اذا قصيت يعني اكيد وجهه طويله هي اكيد اي نو وحبيبتي انا حلوه من غير حاجه بالتنده اللي انا عملتها دي بيراضيني ما بيراضيني بيحكيني ما بيحكيني تزعل منه وبراضي يا نسيم يلا شو بدك يا نسيم بلا كثير بالجيم هلا يلا نسيم اقعد هلا بلا جيم وبلا وين هالبروجريسيف يا فيكتور صار رسمي هيك عام Thank you, boy. Hiya, hiya. Thank you for loving me. هل بيكون السبريات لعلي؟ هل بيكون لعلي؟ قصتها حبيب عيش وقلي ما تفعيش وعليسي عمري حلوين دكتور؟ شريد هولي اه
في حته طويله وحته قصيره ولا انا بتهيألي؟ ارفعه كده تاني يا دكتور. اوكي ده ملوش دعوه بالطول اللي هنا. طب ليه كده تشغل قلبي وتشغل عقلي وبالي معاك؟ طب ليه؟ يلا دينا نشوفك الجمعه ان الله راضي. هنزل معاك للكنترول. يلا تعالي عشان يشوف شعري.